حكيم. صباح الفل. صباح الفل. ازيك؟ عامل ايه؟ الحمد لله تمام. كله تمام؟ نورت المكان. اتفضل. ايه رايك في الشموع؟ ايه رايك في المكان؟ مستعد؟ مستعد. وحشتني. انت اكتر. الحمد لله. هو ده بقى ضيف النهارده. حكيم، ازيك؟ ازيك يا جميل؟ وحشتني. وانت اكتر. وحشتني قوي. وانت اكتر والله. انت فين؟ انا اهو. لا انت هو ايه؟ انا معاك في البيت اهو. ده انت غطاساتك بتكتر. يعني سفر وشغل وتسجيلات والدنيا تلاهي. ولسه قلب يومك؟ متشقلب على طول. ما انت عارف، ما انت ملم بالليله كلها. بس ده عمليه صعبه يا حكيم. ما هو طبيعه الشغل بتاعتنا كده. هنعمل ايه؟ يعني لازم علشان نواكب الشغل بتاعنا ونعرف نشتغل، لازم نقلب اليوم، لازم زي الخفافيش نصحى بالليل جدا الحقيقه. نصحى بالليل وننام بالنهار. بس ده مرهق جدا عليك وعلى اعصابك. يعني ما هو دلوقتي احنا دلوقتي لا، ما هو ده عارف، ده اللي فعلا اكتشفت انه يعوضني حاجه زي كده. ايه؟ الرياضه. الجري فعلا بيعوضني النوم بتاع بالليل ده بجد. انت دلوقتي بقت بتجري؟ بجري حوالي. انت يعني بتجري 3 متر ولا حاجه؟ لا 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 يا حكيم، اخر مره بينا كان انك بتجري مترين. لا بتهيألك. وترجع تقول لي انا ماراثون. لا بجري في اليوم حوالي 6-7 كيلو. دول فين؟ دول في الحلم ولا ايه؟ لا والله بجري لا والله بجري فعلا 7 كيلو. قال لي بقى خير النهارده، انت متجبص ليه؟ كنت جاي متجبص ليه؟ زحمه يا عم، زحمه. متجبص النهارده الخميس والناس كلها خارجه، وقابلتني بتاع حوالي 13 زفه عروسه تيت في الشوارع، واركن استنى لما يعدوا، لازم اركن تغني لهم. والناس بتنزل عشان اغني لهم في الشارع. طب اعمل ايه طيب؟ ارتبطت مع حد؟ لا بجد مبروك وابتسام. بس انت شايف ايه رايك في اللهجه الصعيدي بتاعتي؟ انت اتكلمت ولا كلمه صعيدي؟ ما انا قلت لك متجبص ليه يا حكيم؟ متجبس. الله، ده غلط خالص. ده غلط خالص. انا متجبس مش متجبس. متجبس دي زي متجبس يعني. يعني الواحد متجبس دي جبس. يعني جبس، ما تجيبش سيره لحد يعني. بصوا حكيم ما شاء الله، نمسك الخشب هو على طول ضاحك. وريك كمان لو سمحت كده ضحكتك جميله معاك على طول. واللي انتوا قمرت في كل مناسبه بيضحك بيبتسم، ما بيبطلش نكت. ما هي الابتسامه دي ما اعرفش، هي الحاجه الوحيده اللي ربنا بعتها لي علشان تربطني بالناس دي بامانه. يعني انا خدتك عنوانك. انا بعتبر ده، انا وشي مبتسم على طول، حتى لما بكون زعلان على فكره وشي بيضحك، وتلاقي في ابتسامه. عيني في عينك اهو. ده انت لما تبقى زعلان. لا والله ما تسمعش صوتي في التليفون وانا زعلان. ايوه طبعا بجد. انما لو شفتني وانا بتكلم مع حد، يعني انا كنت بكلمك اول امبارح في التليفون، ويعني كان في ما اعرفش كان في ايه مش عارف، كنت قافل كده نص يوم ما اعرفش ايه الحكايه. فانت قلت لي طب هسيبك نص ساعه كده وهكلمك. انت عرفتني من صوتي، بس وانا بكلمك انا مبتسم. يعني انا بكلمك وانا مبتسم، كنت مبتسم بجد. يعني وانا زعلان بتبتسم، ببقى فيه ابتسامه. حتى وانا بحكي لك موضوع جد بتلاقي فيه ابتسامه ورايا. الناس بتقلق من الابتسامه لما بتكلم حد جد. بتضحك عليا ولا بالظبط. في حاجه مداريها، في لقم الواد ده مش عارف، في حاجه بس دي والله دي جوايا. مبتسم من يومك انت. وش بيضحك من حتى في الجد من ساعه ما عرفتك الحقيقه ما شاء الله عليك. الحمد لله. دي الحاجه الوحيده فعلا اللي ربطاني بالناس، او الناس معلماني. انا ببقى فرحان جدا اول ما الناس بتشوفني بتبتسم. دي من العلامات. بص، ممكن ابتسامتك دي تتحول الى غول تفصيليه صغيره كده ترجعك عيني. النهارده اتضايقت من الناس كتير قوي في الشارع بجد. يعني بدل ما يزفوا العروسه والعريس زفونا، لفوا حوالين العربيه وخبطونا على العربيه وسقفوا العربيه. بس انت مريت بمواقف من دي كتير. ماشي، بس يعني اتعودت. بس برضه يعني انا جاي على راي حبيب الشاعري قال لك نحاسنا من كتر ده فعلا، وضرب وجري. في حفلات بعد ما تخلصها بتطلع تجري. ده لازم
ده لازم، لان ممكن ما نخرجش من المكان. اللي هو الجري نص الجدعنه يعني. لازم فعلا، على اساس ان احنا لو قعدنا ممكن ما نعرفش نخرج، ودي بتحصل كتير. يا اما اركب في الاتوبيس بتاع الفرقه على طول، انزل مع بتعمل تمويه لا اركب في اتوبيس الفرقه واغير هدومي في ساعات حب الناس بيتحول لحاجه يعني قيد حواليك. هو مش قيد، هو يعني بتبقى انا انسان دم دي بطلع اغنيه بتاعتك. انا انسان، انا عارفها، انا انسان يعني زي اي واحد في الدنيا. بزعل، بتضايق، عندي مشاكلي، عندي ابن عيان، عندي مشكله مع مراتي، يعني رايح ازور واحد عيان، رايح اعزي. بس انت في شغلك اول ما تطلع بتكلم في التليفون مثلا وانا في موضوع شاغلني وشاغل بيتي، شاغل اخواتي، يعني الناس مش عارفه كل ده، الناس مش عارفه طبعا، عايزين ان انا على طول بس انت بتعرف تفصل على فكره. بفصل بتاعت الشغل، يعني اول ما تطلع المسرح انت واحد تاني، ببقى واحد تاني، بحس انك الا اذا حاجه ضايقتني في الشغل، صوت وحش، في حاجه يعني في التصوير مش عارف، معلش يا مخرجنا جميل تموره، الا التصوير. لا يعني في حاجه في التصوير مش عجباني، في حاجه في الصوت مش عجباني، في حاجه في الفرقه مش عجباني، دي اللي بتقفلني على المسرح، ما بعرفش اخرج منها خالص. بس انما اي مواضيع شخصيه او اي حاجه عندي لازم بفصل، ما ينفعش ان انا اطلع بالاكراه، لازم. وفي الاستوديو نفس الحكايه، ولا الاستوديو ممكن تطنش وتأجل حاجات؟ لا، في الاستوديو بتبقى بعيش الحاله بتاعت الاستوديو، المؤلفين والملحنين والموزعين والموسيقيين وبتاع مش عارف ايه، بروح في المود بتاع الاغنيه وبتاع المزيكا. انت رايح بمودك ولا بتسمع مودك هناك؟ المود بتكون هناك، حتى لو اغنيه خلاص انت رايح تسجل صوتك. بالظبط. لا لو انا رايح اسجل صوتي دي بتبقى فيها جنايه. بص حكيم، انا عشت طبعا معاك مشوار طويل، مش هنقول قد ايه ولا نحب نقول قد ايه؟ من زمان. لا بلاش نقول قد ايه كتير يعني. لا بلاش نقول. ما هوش كل صديق ليا يجي يقعد على الكرسي ده يقول لي بلاش تقول هطلع انا في الاخر يعني انا اقول لك انا كان قول كده تفتكر. يمكن 16 سنه. 16 سنه. انا المشوار ده الحقيقه عشته معاك، شفت كل تقلباتك، شفتك ازاي بتغلب، شفتك ازاي بتتغلب. بس عمرك الحقيقه ما انهزمت. الحمد لله. ما هو ده بفضل يمكن توجيهات الاصدقاء اللي هم الاصدقاء اللي الواحد يقول عليهم في الكتف اللي زيك، في كتف الواحد. يعني لما برفع سماعه التليفون انا عندي في كذا كذا كذا، باخد رايك، انت بتديني نصيحه الصديق لصديق، واجبك عليا طبعا كصديق، بتنصحني اعمل ايه واخدت الخطوه دي ازاي، وبعمل فعلا بمشورتك وبعمل بكلامك. والله يا حكيم يمكن انا اول مره افصح عن ده وبقوله، انما دي فعلا دي حقيقه، ان كلامك او نصايحك او توجيهاتك بتبقى انت كصديق 85% يعني انت مشروع فني مهم جدا وبيفرحني ان احلامك كتيره. بس انت فاكر اول حلم جيت بيه من المنيا؟ اول حلم زاويه ايه؟ زاويه الجدامي. ده انا قعدت 6 شهور عشان احفظها، ولسه الجدامي وشكلتها وعملتها. زاويه الجدامي مركز مغاغ ومحافظه المنيا. حلو قوي. ماشي. اول الحلم اللي انا كان بيراودني دايما وانا هناك في البلد، ان صوتي يوصل لباب الحديد لغايه رمسيس، بس مش عايز اكتر من كده. فعلا باب الحديد يعني ابعد حته ليا، وانا في الغاغه كانت ابعد حته ليا باب الحديد يعني. كان حلم، كان حاجه. بس غنيت بقى في افراح غنيت في باب الحديد. لا غنيت في افراح وانت صغير كده، وغنيت في افراح والمناسبات عندكم. وانا سني 12 سنه 13 سنه غنيت في افراح، وغنيت في مناسبات قوميه غنيت من ورا ابوك صحيح؟ كتير. على طول كنت يعني ما كانش موافق كالعاده، يعني كالعاده اي حد ما كانش موافق، لان هو كان خايف ان هتاخدني عن دراستي، وانه ده عيب، وان تاخدك عن دراستك. انت كنت شاطر قوي يعني؟ لا. طيب لا برضه يعني مش كل واحد مش شاطر مش ناجح، يعني عايزك برضه مش فاز، بس عايزك برضه توصل لغايه باب الحديد. الراجل كان يعني عايزك توصل لغايه باب الحديد. لا هو كان زعلان ان الناس بدات تسال عليا
الله يدخلوا لك البيت يقولوا لك البيت ويخبطوا وعايزين حكيم والنبي في عايزين فرح. حكيم في فرح وعايزين الافراح عيد بقى ميلاد، افراح في الشارع بقى وبتاع وفوق عيد ميلاد يعني اعياد ميلاد وكده. عيد ميلاد ايه يا حكيم بس؟ فكان يعني وقتها هناك في بتاع بتعمل اعياد ميلاد؟ انت فاكرنا يعني هتمرر على لا انت فاكرنا يعني لا بنعمل اعياد ميلاد والله. والله والله لا المناسبات لا والله اعياد ميلاد هنقول افراح والله واعياد ميلاد بجد والله. ليه انت فاكر الناس دي؟ انت فاكر الناس دي انت فاكر الناس دي منين يعني؟ من جدها ده احنا في مغاغه يعني. هعديها بيخبطوا عليك الباب، والدك بيفتح يقول له النبي عايزين حكيم. لا هو كان يسمع ان انا في ناس. انت برضه كان بيقولوا حكيم ولا حكيم؟ ما مش اسمه وحكيم ابو العمده. حكيم والنبي ابو العمده عندكم بس عايزينه في فرح. حكيم ابو العمده ايوه. هتجيبوا مين ولا حكيم ابو العمده؟ مفيش الا حكيم ابو العمده. كان بقى ابوك بيعمل ايه؟ كان بيتنفس عليه وبيزعل بقى، وكان يعني جات اوقات مشاني من البيت. طردك؟ مشيت يعني بس ما كانش في فايده برضه. رمى صوتك خلاص مش عايز. بس بعد كده برضه يعني رجعوني تاني البيت. وبعد كده لما بقى عندي حوالي 18 19 سنه. كل ده بره البيت؟ لا رجعت على طول يعني قعدت لك شويه كده انا اللي مشيت. انا اللي خلعت يعني من 18 19 سنه انا اللي مشيت. جيت على باب الحديد على طول؟ لا جيت هنا في سيدة زينب. على باب الحديد. جيت بالقطر. جبلت صح كده على باب جو. لا بحرت كده احنا جوبلي. جوبلي ايوه مش جيب. بحرت بقى جيت على باب جو 5 راكب 7 راكب. قول لي بقى وقت الكرسي القداماني الواحد. وقت الافراح يا حكيم كنت ايه يعني؟ اجرك كان ايه؟ عشاء وحاجه لازم. بص لما انا حكيت لك انا كنا نروح الفرح الافراح اللي هي البلدي دي بتاعتنا والغازيه لازم نعمل بس اتموسفير الناس يعني يشوفوا المزه. والله على فكره كلمه مزه اللي الناس واخداها انها هي المزه وبتاع مش عارف ايه. المزه دي بتطلق على الراقصه الرقاصه في لغه الموسيقيين، والناس اخدتها الناس العاديين بقت كلمه شايعه. يا جماعه ده ما ينفعش والله ما وسط الناس بقت والله المزه بقت المزه دي الكلام ده. المزه دي معناها الرقاصه راحت رقاصه جت ما ينفعش والله بقت المزه. فلغه الموسيقيين يقولوا على الرقاصه اللي هي من محمد علي ومن باب الشعريه ومن هنا وبرضه في الافراح بتاعت المال. فكنا نعمل الفرح ده مثلا نبقى رايحين الفرح لازم الفرقه تتعشى. ما ينفعش لازم العشاء يعني لازم نتعشى بطاطس. لازم يبقى بطاطس ورز ويبقى في مكرونه ولحمه. افراح بلدي شعبيه. ده العشاء قبل الغنى. قبل الغنى. قبل ما نغني. ما في حاجه في الكار برضو عندكم يعني لازم تتعشى يعني في هو يقول لك الرخوه بلغه الموسيقيين. الرخوه في حاجه بتقولوها دي لغه. لو لغه جامده. يمكن بعد ما تخلص الغنى ما يعشكش يقول لك لا هو كان لازم قبل يعني بيبقى مثلا الساوند بيجهز بيركبوا كل وقتها بقى حابلين النور بيجهزوا. كان كريم محمود مكسر الدنيا ولا ما كانش بيوصل هناك يعني؟ كان لا كنت بتتكلم على لا كان كل الدنيا واصله طبعا الاذاعه. ولا بتتكلم على التراث الشعبي اللطيف اللذيذ؟ في حاجات من التراث الشعبي بتغنوها؟ كان في حاجات كتير بس مش حضراني طبعا دلوقتي، بس في حاجات كتير. مع انك انت هنا يعني انا في حاجات هقول لك يعني انا لما بدات وانا صغير كنت بغني اغاني البورسعيديه والسويسيه والافراح هناك. فدي كانت حاجات غريبه عليهم انك انت ضربت ضرب. لا والله ساعة ما طلعت خلي بالك بجد هم بيعشقوني. يعني انت من اول طلعه وانت بيعشقوني حب غير عادي الحمد لله. عشان ابن العمده؟ لا علشان انا كنت مؤثر في الناس هناك يعني كنت محبوب. يعني عندكم حد بيغني برضه هناك؟ مش كان في نجوم في الصعيد؟ في ناس كتير. كان في معايا في فرقتي انا كان في احمد الشوكي بيغني دلوقتي. مطرب شعبي معانا في الساحه برضه. وكان في معانا موسيقيين كتير. طب قول لي فكرني بجد حكيم كنت بتغني ايه؟ بص غنيت لكل الدنيا. غنيت لعبد الحليم. انت غنيت لعبد الحليم؟ هناك غنيت لعبد الحليم وغنيت لام كلثوم وغنيت لعبد السروجي وعبد الغني السيد وكريم محمود وعبد العزيز محمود. غنيت ايه لام كلثوم؟ كل حاجه. ايه؟ اي حاجه تخطر لك على بال. بس بقول لك مش حاضرني بس انا. لا بس انت ام كلثوم ما تقدرش تنساها يعني.
يعني ده انا لما بقعد ادندن مع ناس كده بتجيلي خواطر لام كلثوم. لازم. ايه احلى اغنيه عندك لام كلثوم؟ كل اغاني ام كلثوم حلوه طبعا، بس احلى اغنيه عندنا لسه فاكر عودت عين. اليكم طريقه لسه فاكر. لا يا عم لا يا عم لا لما قاعد انا وانت ممكن اقولها. طب ما انا قاعد انا وانت ما يكونش فيه اعتبر مفيش اي حاجه. لا ما يعتبرش. لا صحيح، كنت بتغني لسه فاكر في الافراح ازاي؟ كنت بغني حاجات كتير لأم كلثوم، وكنت بغني حاجات لعبد الوهاب. طب ما تشوقنيش من غير ما تقول لي حاجه. لسه فاكر قلبي يديلك امان، ولا فاكر كلمة هتعيد اللي كان. لسه فاكر قلب يديلك امان، ولا فاكر كلمة هتعيد اللي كان، والله نظرة توصل الشوق بالحنان. لسه فاكر كان زمان لسه فاكر كان زمان. الله، ده انفراد لاول مره الحكيم، ولاول مره للسيده ام كلثوم. بنتطور على ام كلثوم معلش بقى. لا حكيم انت عامل يعني، انا كان نفسي الناس تبقى قاعده جنبك هنا عشان تسمع بنفس الاحساس اللي انا سمعت بيه الحقيقه. تتدرب انت كتير؟ تمرين، بس تمرين طب مش تمرين سولفيج وتمرين صوت وكده وبتاع. يبوظ التمارين دي؟ ممكن تبوظ. لا ما تبوظ، بس التمرين الطبي احسن من التمرين دي. التمرين الطبي ده يعني ايه؟ لا بلاش، ده سر مهنه بقى. انا عارف انك بتبلع قطن باين. لا يا عم في قطن. كان الاستاذ عبد الوهاب كان بياخد لبابه العيش بالزبده كده ما انا برضو معلومه برضو يعني مفيش حاجه تيجي كده ايه ده حبيبي كده. مفيش حاجه تعمل حاجه في الصوت نهائي الا الصوت نفسه، غير النوم والميه. شكرا. بس اللي بابة عيش زبده عبد السلام نابلسي رايح جاي، مفيش حاجه بتعدي على الاحبال الصوتيه نهائي. مفيش حاجه نازله. ده انت احنا في اعدادي قبل اي تسجيل انت شويه ميه ونوم حلو. مش شويه ميه. بتنام لك قد ايه؟ يعني اقل حاجه 10 ساعات في اليوم. قبل حفله ولا تسجيل؟ قبل حفله، قبل استوديو، لازم الصوت يبقى مرتاح. اصعب لحظه عندك لما تروح تحط صوتك على موسيقى خلاص وتقفل الشريط؟ اصعب لحظه لما صوتي ما اكونش لاقيه. صوتك مين؟ ما اكونش لاقيه، يعني يكون تايه من عدم النوم. تايه؟ بقول لك انا مفيش حاجه بتعدي على الصوت نهائي، على الاحبال الصوتيه نهائي. لا تايه، انا اول مره اسمع التعبير ده. تايه منك؟ ما بعرفش امسكه. طب انت لما بتعمل كتير يا حكيم اجهاد منك، اجهاد انا بالظبط. انا كويس، انا لسه عايز اقول لك صوتي مش بتشتغل كتير ما بنامش كويس. طب ما دي مش شغل كتير ما بنامش كويس. بس عندك حته احتراف بقى تروح اعملها. عارف لو في فرح تعدي، لو في حفله مش متصوره تعدي، انما لو في استوديو او حفله جامده او حفله متصوره هتبقى في تاريخي. تشرب قهوه؟ نشرب قهوه. طيب نشرب قهوه. ولا كده انت عايز ايه؟ شاي ولا؟ لا نشرب قهوه. انا جاي انا عارف انك انت ما بتحبش القهوه. انا بحب يا جماعه حكيم ما بيحبش القهوه. استثنينا النهارده. بحب الشاي بطريقه غير عاديه. يعني تشرب كام شاي في اليوم؟ بشرب لي 17 جردل شاي. هينفع معاك ابو فتله ده؟ ما هو ده لو كويس هيجيبوا لي واحد تاني. طيب لا على طول يا جماعه ارجوكوا عشان حكيم ما يقعش من الباكيتات وبتاع والحركات بقى بتاع السبونسر والحركات دي بقى. قول
قول لي بقى لما بتنزل دلوقتي تروح بلد، خلاص بقى حكيم بتاع زمان غير دلوقتي، في جيل طلع اساسا ما يعرف حكيم النجم. بس انا لما بروح هناك مش لسه جاي من البلد؟ بروح هناك. عملوا لك ايه؟ بقف في الشارع وبقف مع الناس وبتكلم معاهم، وبروح عند ورشه النجاره اللي كنت بروح اقعد عندها عند احمد صاحبي، وبروح عند ورشه الميكانيكا اللي مش عارف مين. لا ورشه النجاره اللي انت اشتغلت فيها. لازم نقول الحقيقه. وايه ده ايه يعني ما جربتش تاخد الفاره دي ولا مع احمد صاحبي؟ بقعد اقلده لما ليه ماسكه منشار كده يقعد يعمل حركات كده. تقعد تقول لهم اخر نكته على الصعيده؟ انا بجيب النكت من هناك. اخر نكته جبتها ايه وانت جاي؟ في الصعيده خلاص خلصوا، مش هيلاقوا نكت ثانيه خلاص مش هيلاقوا حد يقول عليه نكت. انت عارف ان السخريه، اخر مره قريت ان السخريه من النفس، انك انت تقعد تسخر من نفسك، ده علاج طلع عقدك. مش بتطلع العقد، زي ما بيقولوا بتنفس عن الواحد. هو بص، الشعب المصري او الناس عامه اللي هي فيها خفه الدم هنا في مصر، لما بيلاقيش حاجه يتريق عليها بيتريق على نفسه. انت بتتريق على نفسك؟ اوقات مع نفسي كده، بس ببقى بضحك جوايا. اوقات بفهم من كده وانت جاي كده واخر بص على المرايه قبل ما تخرج من البيت، تريقت على نفسك؟ لا ما اظنش. قلت بس اصلا بتيجي ما بتجيش. طب اخر مره اتريقت على نفسك امتى؟ وانت بس بقعد فعلا بضحك. تضحك على نفسك؟ لا ما اضحكش على نفسي. فعلا ساعات بشوفك كده في اوقات قاعد مع نفسك لوحدك قاعد تضحك، ومبقاش فاهم. تصور النهارده اول مره اعرف الحكايه دي. انا على فكره لو سالت جيهان مراتي طبعا انت هتقول لك، هي دايما تقول لي مخبي ايه؟ اقول لها والله ما انا بضحك كده لوحدي. لا هي تقول لي لا مخبي حاجه. والله العظيم تقول لي عارفين ان انت لا مخبي جواك هنا. لا والله العظيم كتير. تقول لي لا والله، تقول لي انت في حاجه. اقول لها انت مع شراني ده كله مش عارفه ان انا مبتسم على طول. طب عايزاني اقفل لك وشي يعني وانا بكلمك؟ اقول لك ده ممكن تقول لك ايه؟ لا ما اعرفش. لا والله العظيم. دايما لما اقابل حميد الشاعري بقى، بمناسبه ان احنا بحرنا وجينا على وجه بحري، اقابل حميد الشاعري يقول لي قول لحميد، فاكر اول مره جه الاستوديو، دخل الاستوديو في حياته؟ مع حميد الشاعري. اول مره انا دخلت كنت رايح لحميد. كنت لسه جاي بقى، انا جاي خام وانا جاي خام، لا عارف ولا بتقول اي حاجه. بس من قعدتي هنا في مصر واحتكاكي بالموسيقيين بتوع مصر، كان عندي خلفيه جامده عن علم النغم وعن المزيكا وعن ازاي اغني وازاي. فده كان قالي اخواتي وقالي ابويا وقالي امي. هم كانوا لغايه دلوقتي بعد ما رحت انت وانت عندك 18 سنه وجيت القاهره رجعوا يقولوا انك انت راجع تاني؟ لا جابوني تاني جابوك. وكملت دراستي دي كانت زعله جامده قوي. وكملت دراستي وخلصت وكده وبتاع. لكن ابوك سمع اول شريط ليك؟ كان حبه جدا. وتخيل بقى الله يرحمه بقى، كان شايل صوره الشريط في المحفظه بتاعته والله العظيم. وبعدين بقول له طب يعني سالته، انا قلت له طب انت كنت معروض ليه من زمان، وكنت يعني طب لما انت حابب الغنى بتاعه وحابب صوتي؟ قال لي انا ما كنتش فاكر انه بجد، كنت عايزك تطلع حاجه تانية كده. هو كان عايزني ابقى مقرئ قرآن. بس انا عارف انك انت بتقرا القرآن بصوت يعني. بس يعني الحمد لله يعني على قد ما بقدر. ان حكيم ده كان في حاجه في دماغي كده كنت عايز اعملها، بس مش دلوقتي هبقى اقولها بيني وبينك، هاخد راي الحاجات اللي جوه برضه. في الحاجات اللي جوه. شفت مبتسم ازاي انا بقولها لك؟ الحاجات اللي جوه. انت اتبهدلت يا حكيم، انت اتبهدلت. خليني اقول لك بمنتهى الصراحه، ما عنديش لفظ تاني اقوله. انت اتبهدلت. انا طلع عيني، انا نمت في الاتوبيسات، نمت تحت السلالم. مش اي اتوبيس. اتوبيس ايه؟ فاكر انت الموضوع؟ لا ما كنتش معاك. لا ما كنتش معاك. انت عارف الموضوع. بس اتبهدلت ازاي؟ انت جيت على السيده زينب؟
قعدت في السيده زينب كتير. عند حد صاحبك ولا؟ بالظبط، كنا هربانين 3 من البلد. كنا 2. 3 هربانين من البلد؟ ده طار يا استاذ حكيم. 2 هربانين، واحد كان معانا في الجيش، يعني كان واحد صديقنا في الجيش و2 هربانين من البلد. انا هربان عشان ابويا مش عايزني اغني، وواحد تاني صاحبنا كان هربان علشان ابوه مش عايزه يجوزه حبيبته، فساب له البلد ومشي، وانا سبت البلد ومشيت. جينا اتقابلنا قعدنا. عرفت القاهره اتزحمت ليه؟ بلد من كل الهربانين من كل الهربانين اللي زينا، اللي عايزين يغنوا واللي عايزين يتجوزوا. فجينا قعدنا في السيده زينب. قعدنا في السيده زينب بقى معانا ربنا. اتلطمت بقى بمعنى الكلمه يعني. طبعا ما كانش حد يصرف عليك ولا ابوك بيبعت لك فلوس ولا كده ساعتها؟ لا خالص، انا جاي هربان. لا جاي، كنت ساعتها شغال في محمد علي. لا بس انت اول ما جيت ما اشتغلتش في محمد علي على طول؟ انت لقيت شغل؟ لا اشتغلت في محمد علي. جيت اول ما جيت اشتغلت على طول. اخدت يوميه حلوه معتبره كده؟ كنت باخد جنيه وربع حلو ومسطوره. اتعشينا. بس ده الكلام ده سنه 79. كنت بتتعشى ولا كنت تصرف على ال3 بقى اللي معاك؟ لا والله كنت باخدها تاكس. اخد تاكس مثلا مكان اللي فيه. لا بص يعني والله برضه مش اي حد نوزك. وايه بقى حكايه الاتوبيس ده؟ لما كانوا بقى يجيبوا يدوروا عليا تعمل بيت متنقل يعني. بالظبط. الله عليك. ابقى عارف ابقى اشوف العربيه واقفه على ناصيه الحاره اللي احنا كنا ساكنين فيها، انا والجماعه المجموعه اللي معايا دول. كنت اشوف العربيه فاعرف ان هم جايين عشان ياخدوني، فامشي اطلع على محطه الاتوبيس، اسيب المكان، ابقى جايب بدله الشغل، فاعمل ايه؟ اروح طالع على الاتوبيس معين يقوم من السيده زينب بيلف مصر كلها، بياخد المشوار ده في حوالي 4 ساعات من السيده زينب للألف مسكن. اركب يعني يبقى ورايا الكمساري، اول ما اركب بديله كان 5 ساعة التذكره، اديله 5 ساعة وانام، يصحيني اخر الخط. اول ما اوصل 1000 مسكن تديله 5 ساعات؟ اديله 5 ساعة وانام تاني، ارجع 4 ساعات. يكونوا مشوا، ممكن يكونوا واقفين، يكونوا مشوا. لما بلاقيهم. الليله دي قعدت قد ايه معاك؟ ده قعدوا كتير، قعدوا حوالي 3-4 شهور يطردوني كده. وانت من اول ما جيت وقعدت في السيده زينب واشتغلت في شارع محمد علي، من ده لاول البوم قعد قد ايه؟ لا فتره كبيره. ده في السبعينات. يعني انت كان ممكن تقعد في 79 80 النهارده. 79 80 لغايه 91. طب انا مش عايز ابعد عن منطقه شارع محمد علي لانها دي المدرسه اللي انت اتعلمت طبعا يعني طبعا مدرسه. بص، العازف والمزيكاتي والمغني اللي ما اشتغلش في محمد علي وباب الشعريه انا ما بعترفش بيه، مع احترامي لكل الدنيا بجد. وانت من وقتها كنت مركز في الغنى الشعبي، انت ما فيش يعني علشان خانة الصوت بس. انت شويه كده في وقت يعني ضايقتك حكايه الغنى الشعبي دي؟ لا حكيم، لا والله. شوف انت مش عشان قاعد لا والله قدامك كرسي هنكذب. لا والله العظيم. طب ضايقني ليه؟ ايه اللي ضايقني؟ لا يعني حسيت ان حصرك في لا بالعكس. هو انا يعني حابب ان انا اطور، وحابب ان انا الاغنيه الشعبيه شيك والناس اللي بيسمعوها ناس محترمين جدا، بس ما يمنعش ان انا اطورها. يعني انا حابب ان انا اطورها. ده همك؟ ده ليه؟ لان كل حاجه بتسبق من حوالينا، مش هفضل قاعد بالاغنيه الشعبيه زي ما هي. في المزيكا تتغير، وفي الالحان ممكن تتغير. وده الحقيقه انت قدرت في الفتره الاخيره انك تعمله بشكل مرعب. انا عايز اتكلم عليه طبعا، ولسه ان شاء الله هيحصل. في شارع محمد علي مين اللي احتضنك؟ يعني عاده بنشوف في الافلام، انت عارف فيلم عبد الحليم حافظ بتاع شارع هو ما فيش حد بيحتضن حد، بس عارف هو موهبتك هي شارع الحب. سلام نابلسي. قابلت الناس دي هناك يعني، قابلت عبد السلام نابلسي ونجوى فؤاد وفي مش عارف في ناس المجموعه دي وحسين رياض. قابلت حسين رياض؟ ما بيبقوش بالطيبه دي، يعني هي طبعا هو الفيلم بتاع شارع الحب بيوصلك لان هو المنطقه دي اسريه او منطقه فيها حب وفيها. ما كانوش كده يعني؟ مش عملوا فيك ايه؟ ما كنتش بحتاج غير ان انا بروح اقعد على القهوه علشان الموظفات يديني الاوردر.
يعني تصحى الصبح؟ الموضبات، خلي بالك من الكلمه، تصحى الصبح؟ ما انا لا ولا هسيبك. تصحى الصبح مش الصبح، اصحى العصر. الصبح بتاعك الساعه 4 الصبح بتاعك ما اقدرش ان انا ما احنا انت عارف روح على الموضبات امتى؟ من سنه 77 78 اليوم بتاع المنشاه. الليل ومن ساعتها نهار مش عارف مش ما هو رحت لدكتور نفسي حللك كده قال لك انت؟ لا انا رحت للدكتور نفسي عشان ما كنتش بعرف انام. ما هو من اللي انت فيه. لا ده جت اوقات ما كنتش بعرف انام بالنهار ولا بالليل. ما هو اللي انت بتعمله في نفسك ده علشان المهم الموضباتي ده بقى كان يجيب لك فرحين 3 وياخد نسبه وياخد النسبه. لا الفراسه بقى هنا اللي بيعلمك ايه. انا ليه بقول المدرسه ومع احترامي لكل الناس. اتعلمت ايه من محمد علي الشارع؟ هقول لك انا ان انت ما فيش فرقه ثابته، انت ما بتشتغلش مع فرقه ثابته، انت كل يوم مع فرقه شكل ومش مع فرقه شكل، كل يوم مجموعه شكل. يعني انا الطبال ده فاضي النهارده، تعالى مع بتاع الاكورديون ده، مع بتاع كنتوا بتغنوا ايه وقتها؟ اي حاجه تخطر لك على بال. ما ده بقى هنا برضو الفراسه حسب المعازيم، على حسب الجمهور. حلو جدا. يعني والعشاء برضه، والعشاء لازم، ده العشاء ده اساسي في اي فرح لازم. ويطلع عايز يسمع الاغنيه دي، عايز يسمعها، لازم تتقال. ومش عاملين بروفات، يعني ما حدش عامل بروفه مع التاني. ده جه من على القهوه وده جه من على القهوه الثانيه، وده يعني فرقه الموضباتي موضبها. ده يعني بيوضب القعده، بيوضب الفرقه. ضربت يعني وقتها في الافراح دي دايما يروحوا واخدين الكرسي في الكلوب كده ولا؟ حصلت مشاكل كتير، بتحصل مشاكل كتير، والناس بتسكر وناس بتخانق وطبعا كالعاده الجري نص الجدعنه. ده انا هقول لك مره واحد كان سكران طينه وفرح، كان يعني ما اقدرش اقول لك، كان فرح كبير. والافراح الكبيره دايما احنا زمان صحارى شارع، يعني شارع كده. فاحنا الافراح زمان كنا نعمل ايه؟ كنا نجيب دكتين كنبتين ونعملهم مسرح، جنب بعض كده. وبعد كده كان عربيتين كارو نحطهم، او عربيه كارو نحطها ونقف عليها عشان نعمل المسرح. وبعدين لما كان يبقى الفرح بقى كبير عربيه نص نقل تنزل الجناب بتاعتها ويبقى هو ده المسرح. ده عربيه نص نقل دي حاجه جديده خالص. ده في عربيات بتعمل فعلا ستيج كده. طبعا ده حاجه جديده. ده انتوا طورتوا لا ده وبعد كده كانت بتبقى المقطوعه. المهم ايه اللي حصل في الفرح؟ المهم الفرح ده كان واحد سكران مش شايف بتطوح ضايع، وكانوا يقفوا طابور عشان ينقطوا. فواحد جه بره الطابور وعايز ينقط. يا عم اقف في مكانك. لا انقط، هبوظ الليله يا عم. الناس طب الناس بيعمل احترام، لا مش هعمل احترام، هبوظ الفرح هيبوظ. المهم يرضيك الراجل مش عايز. يا عم كان يماني قال الفرح هيبوظ، يعني هيبوظوا انتوا حرين. وراح سيبنا وماشي، اختفى بالظبط 5 دقايق بالظبط. ولقينا العربيه بتدور، تاريه هو السواق بتاع العربيه اللي انتوا حاطين عليها اللي انتوا بتغنوا عليها. وراح مدور واخد الغيار وراح ماشي، وكل واحد نط من هنا وخد العربيه ومشي عشان ما نقطش. مش عايزين الليله تبوظ، ارجوكم مش عايزين الليله تبوظ. المهم ايه المحطه يا حكيم اللي انت حسيت ان انت بقيت حكيم خلاص ابتدى المشوار؟ من ساعة ما نزل ألبوم نظرة. بس من قبلها أكيد. يعني أنت كنت عارف إن ألبوم نظرة لما هينزل خلاص خلصت المسألة؟ لا. وصلت محطة مصر؟ لا هو مش وصلت محطة مصر. أنا البداية جت بعد ألبوم نظرة، أو المحطة اللي عرفتني للجمهور في مصر هو ألبوم نظرة. بعد كده نظرة من كلمة مصر كلها بتسمع الأغنية دي. كان شتاء الحمد لله. كان يوم 17/12، كان يوم الثلاث 17/12. لا كان يوم الاثنين يعني. لا الاثنين. ارجع بالتاريخ لورا. الاثنين ده 19 بالليل. ارجع بالتاريخ لورا. ارجع خلي بالك من اللي وراك. شد فرامل اليد. اليوم ده انت ما نمتش طبعا. انا نزلت الشارع اليوم ده وكانت بتمطر. كان يوم 17. انت بالك بقى ما كانش بتمطر؟ لا كانت بتمطر. انا فاكر والله العظيم يوم 17/12. ايه اللي حصل بقى؟ 17/12 91 الساعة 7 المغرب، او كانت 6 المغرب.
نزلت الشوارع والمطر بتمطر، وكنت زعلان زعل وخايف خوف ان المطر بتمطر يوم نزول شريف. ده خير؟ ما انا خير يا حكيم، ما انا ما اعرفش خير طيب، ما انا ما اعرفش، ما انا ما اعرفش ان ده خير. الحمد لله. فكنت متضايق جدا ان الناس مش هتنزل من البيوت عشان الشريط محطوط على السماعه بس مفيش حد في الشارع. ويوم 3 اول مره على السماعه دي. على ايه؟ على السماعه. على السماعه. ما عادتش دلوقتي على السماعه ولا على ايه دلوقتي؟ على اللابتوب. التابلوب. قول لي، الخواجه بيحب الفن الشعبي؟ هو بيحب المزيكا اللي حوالين الفن الشعبي، لان انا لو تلاحظوا ان انا يعني طريقه الغنى بتاعتي شعبي قوي. الطريقه نفسها، اللكنه، اقدر اقول لك اللكنه شعبيه. الميلودي بتاع اللي انا بقوله واللي انا بغنيه وده سر. هو اللي بيحركك، هو اللي بيحرك الخواجه. تاني حاجه ان انا مغلف الغنى واللكنه، مغلف الميلودي بتاع اللي انا بقوله واللكنه بتاعت الطريقه بمزيكا براس سكشن، آلات نفخ، الآلات النحاسية، غربي، كوبرتات غربي، بيس جيتار، جيتارات. يعني عامل حالة غريب عليه، غريب على ودنه. يعني انت رحت بره، مش فاهم الكلام، رحت بره لان انت لقيت الاخرين عايزينك، فاهمينك، حابينك، ولا رحت لانك حسيت ان اسهمك في مصر تنزل؟ هو يعني رحت العالمية ليه؟ ايه حلم العالمية؟ هو بص هقول لك انا على حاجة. العالمية مش يعني مش سهلة ان الواحد يقول ان انا رحت بقيت عالمي ولا لا. اللغة عليها عامل اساسي المزيكا. احنا بنروح بالمزيكا، عايزين نكون متواجدين في السوق العالمي بالمزيكا بتاعتنا. بدليل هقول لك انا مفيش اغنيه عالميه غير الاغنيه الامريكيه والانجليزيه. الاغنيه الفرنسويه مش عالميه بس موجوده. الاغنيه الالمانيه مش عالميه بس موجوده. الاسبان او الاسبانيولي او اللاتين امريكا قدروا يوصلوا شويه بس مش عالميه. مش عالميه. عالميه واحد، عالميه 20. خلي بالك من الرادار. يلا بينا التفاصيل الصغيرة لقصة كبيرة. فنجان قهوة لأول مرة، يسري فخراني وحكيم. اتفضل يا سيدي، اتفضل. منور والله يا حكيم. ده نورك يا جميل. ده كله. طب ما احنا يعني الرجيم واخره الحياة، والرجيم واوله، الرجيمات والمواضيع. طب ليه؟ يلا اتفضل. يا رب يكون عندك ايه هنا حاجات في ده كبده اسكندراني ورز وحركات. يقول لك مش كبده اسكندراني دي، بيقول لك ايه؟ الامانه جايه في الطريق. الامانه جايه مش جايه في الطريق. مين اللي قال لك الحاجه دي؟ ها؟ ده لما حصل الموضوع اللي هو الخيبان ده بتاع الجماعه اللي هم بتوع الامن اللي حبوا مش عارف يعملوا عندك في البيت. حركات كده يعني حركات خايبه بتاعت شباب خايب يعني ملوش اي لازمه. كان تمثيليه، حدوته كده تمثيليه، حدوته عايزين يتقربوا يعني حدوته غريبه قوي. حدوته عايزين هم يتقربوا، عايزين يعني من الاعجاب نظري مثلا. ما بس انت قاعدوا معيشيننا ما انت كنت معانا في الموضوع ده رعب يعني. مين اللي هيفكر ان هو يأذيني مثلا؟ لغايه دلوقتي مش انا اللي حلت لكم اللغز في الاخر بالظبط. بس الامانه جايه في الطريق. الامانه. انت كنت رايح اسكندريه؟ قولوا له الامانه جايه في الطريق. كنت رايح اسكندريه؟ كنت في اسكندريه. لا كنت رايح قبلها. كنت رايح فرح. لا قبلها الولد كان عامل سيناريو اللي هو في ناس بتيجي وبتقف وبتستناك وتسال عليك وعربيه من غير نمر ومش عارف ايه، حركات بقى كده. عمال يعلي في الموضوع وانا عمال اعلى معاه عبقري، وانا عمال اعلى معاه. وقفوا هنا ومن غير نمر وراحوا وقفوا الناحيه الثانيه
وبعد اذان الفجر اول ما الفجر اذن راحوا ماشيين، وواحد لابس جلابيه قاعد يرسم حاجات يعني في وقعد شرح للناس، ولابسين جلاليب مش عارف عامله ازاي، وبنطلون من تحت الجلابيه ودقن وطاقيه، وقال لي اتكلم كويس وعمال يعلي لي في المسائل وموسيقى تصويريه. قعد معايا مش عايشني في الموضوع ده اسبوع. اسبوع رعب. اسبوع عايش انا بطلت شغل انت وفضيت للموضوع ده. لا ولا اثر فيا ولا هزني حكيم بجد. بقول لك ايه، انت ما تهددش من الموضوع ده. ما تهددش بجد. لما كلمت محسن بيه حفظي مساعد وزير الداخليه اللي هو مدير الامن الجيزه، شرحت له في التليفون الموضوع. بصراحه الناس يعني ما تاخروش على طول طبعا، بس هو كان لهم يعني صعب شويه، بس حله اللي هو محسن حفظي بجد منتهى الموضوع الحمد لله. ده انا قعدت معاه قعده قال لي الموضوع ده اخره كذا كذا كذا، بعد اسبوع من مشاكل ان ده مجرد معجب بيحبك. والواد جنني بجد. قعدت اسبوع تنفع اغنيه. الواد جنني. انا كنت عامل اغنيه زمان اسمها اللي مجننا اهو. الواد جنني والله حلوه. انت عاده اغنياتك بتلقطها من الكلام الشعبي طبعا يعني هديه. اغلب الاغاني الناجحه اتكلم شويه اغلب الاغاني الناجحه على فكره جوه. انت مش جعان؟ انا جعان بس انا عامل رجيم. هعمل ايه طيب؟ ما انا كلنا عاملين رجيم. انا باكل اكل عصافير. خلينا نقعد ناكل اكل عصافير شويه. الاغاني الناجحه على فكره كلها اغلبها ومعظمها واكثرها اللي هي كلامها طالع من بق الناس. بمعنى اغنيه افرض. ما فيش حد في الوطن العربي ما قالش افرض مثلا رحنا وما لقيناهوش. افرض قال لك كذا هترد عليه تقول له ايه؟ افرض مش عارف. لازم تعدي في يومك يا سمعتها يا قلتها يا اتقالت وانت ما سمعتها، يعني موجوده معانا في الكلام بيني وبينك. ايه في حاجه؟ خطوه ونص. ونظرة النظرة الليلة ليلتك. اهديه دي اظن انت ماشي في البيت كل شوية تقول ده مش انا ده سمعت من الشعار القومي بتاعك اللي هو اهديه ولا عقل يا رب. سمعت من السلام بتاعك وانت خارج من البيت اهديه وانت داخل البيت اهديه. دي اغنيه لطيفه ولذيذه انا بحبها جدا الحقيقه. زي وفي الاغنيه الثانيه اللي بتاعت كلام بكلام. لا البومك الكبير الحقيقه في شغل عبقري. انا جعان برضه ما تاكل يا اتفضل يا عم. وعارف عارف الواحد يعني انا بقول على كلامك اللي هو انت ان انا بصيت بره علشان الاسهم بتاعتي نزلت هنا. بالعكس الاسهم بتاعتي كل ما بتعلى هنا تعليني بره. يعني اللي بيصدرني بره ايه؟ طب ليه الناس الاسهم بتاعتي لما بتعلى هنا ده بيصدرني بره. الناس دي حست في وقت ان انت مش مهتم بيهم وانك لا مهتم بره. لا هو انا هنا الحمد لله ربنا كرمني ونجحت والناس لهم فضل عليا كبير قوي ما اقدرش انساه. يعني يمكن طموحاتي انا يمكن اكبر من امكانياتي، وكل ما ربنا بيديني حب طموحاتك اكبر من امكانياتك. انا مش معاك الحقيقه حكيم. لا والله لا لانك يعني عايز اروح في حته جامده جدا وديك رايحه في الحقيقه. انت عملت فيها انجاز كبير الحمد لله. بس الناس يعني المفروض تعاتبني او تزعل او تحسسني بزعلهم لما اكون قصرت مثلا ما رحتش المهرجان الفلاني ما رحتش لا الحقيقه يحاسبوني على ده. ليه؟ لان انا يعني انت ليه ايه التقصير؟ ليه قصرت وما رحتش المهرجان الفلاني؟ انا نفسي في ده مش يخلوني اتقوقع وابقى معاهم. بس اقول لك حاجه حكيم، لان انا بقول حكيم ده عامل بالظبط. يعني انا همثل لك حاجه. الاهلي لما بيلعب في الدوري 1-2 خد الدوري. لما الاهلي راح لعب في اليابان كلنا كنا فرحانين. ده على اعتبار انك اهلاوي طبعا.
ربنا يستر واكون اهلاوي واكون زملكاوي، بس انا يعني ماليش في الكوره. حكيم اهلاوي. اهلاوي. دي حاجه تزعل. اتفضل بس علشان دي حاجه تزعل. الاكل قول لي انت بتتفائل وتتشائم وحاجات كده اوقات. ده اللي بيخليك ما زلت مصر انك انت اي تسجيل تروحه بتروح في شقه صغيره جدا، في استوديو صغير قوي وشكرا؟ يعني هو الاستوديو اللي بروحه هو زي ما هو من زمان. الشطره تغزل برجل حمار زي ما بيقولوا. يعني اديني ميكروفون، اي ميكروفون، وهطلع منه اي حاجه، هطلع احلى حاجه. يعني مثلا تيجي متسجله هناك، كل شغلي ليله متسجله هناك، يا قلبي متسجله هناك. يعني كل الشغل اللي الناس بيسمعوا ده في استوديو. ده انت خدت مطربين كبار هناك، ودون عمر راح هناك. قال لك دون عمر لما راح لقاك ساب الدنيا دي كلها ورايح استوديو، ورينا له استوديوهات كبيره وبتاع. قال هو اللي حبه برضه. روح وفي تحس ان في ده المكان ده فيه روح مثلا بجد. واماكن مهمه جدا طبعا. انت اماكن مشتاقه لك. طول النهار يا جماعه على كده، واللي يقعد مع حكيم ما يتلامش يعني. لا حبيبي يا عم. قول لي يا حكيم، انت بتحب الحب؟ مين ما يحبش الحب؟ احلى حاجه في الدنيا. لما بتحب ايه الكيمياء بتحصل ايه جواك؟ ببقى عايز اهرب. لا، هو احلى حاجه في الدنيا الواحد لما يحب ويتحب. دي احسن حاجه في الدنيا. احساسها جميل. ولما تتحب اكتر، يعني تحسها اكتر لما اللي قدامك يحسسك ان هو بيحبك. دي بتذبح. واللي قدامك بيحسسك ان هو بيحبك ازاي؟ ايه المفاتيح بتاعتك؟ كفايه مقابله الناس دي الحمد لله. لا ده في حته ثانيه يعني. في حته ثانيه وانت عارف. وانت عارف يعني. هو شفت عرقت ازاي ووشي احمر وكده. مش باين. لا، هو اللي قدامي من ابسط، مش هقول الكلمه لانه الكلام كتير، يا مكتر الكلام. ممكن انا اقول قصايد برضه دي يا مكتر الكلام، دي يا مكتر الكلام. انما الموقف، الفعل، ترجمه الحب لافعال، والمواقف بتبين الانسان اللي بيحبك بجد. زوجتك بتلعب دور مهم في حياتك؟ ده اكيد. حياتك الفنيه مش زي زمان. يعني من قبل ما اتجوزها كان شغلها اكتر معايا، انما هي دلوقتي اتفرغت لعمر والعلي. لعمر والعلي وخلاص يعني. خلاص يمكن انا شك ان هي اضافت لمسات كتير قوي الحكي. ده اكيد. يعني من الفترة الاولانية اللي هي من 97 لغاية 2000 اضافت لمسات كتير. تهتم برشاقتك دايما؟ ده انا، لان انا دايما انا بقوم من الساعه 4 مثلا العصر، اللي هو الصبح الفجر يعني عندنا. بالنسبه لي انا الفجر 4 العصر ده الفجر. بقوم بجري، اللي هم 3 متر اللي احنا قلنا عليهم. انت عارف النهارده انا جاري كام وزعلان؟ 4 كيلو ونص. انت جاي من بيتكم لغايه هنا جري؟ لا انا اوصل بعد 3 ايام. والله كنت جيت اسرع. لا انا النهارده جاري 4 كيلو ونص وزعلان ان ما كملتش ال7. لا ده مهم قوي، دي رياضه مهمه قوي في حياتك، وانت ما بتدخنش كمان. الحمد لله. عمرك لا بدخن ولا يعني بحب اقعد في مكان فيه تدخين. عمر بقى قول لي بقى، عمر يعني عامل ايه معاك؟ بيحب الغنى بقى وبتاع، بيحب البطاطس دي. هو بيحب الغنى وبيحب الرقص. بيحب يرقص. بيرقص ازاي يعني؟ بيرقص ده على طريقتك؟ هو شويه يتفرج عليا وبعد كده يبص لي كده ويبص للتلفزيون، ولا باصص يبص للتلفزيون. يعني عايز تقول لي اول ما ابتدى يفهم قال لك مين الراجل ده؟ اول ما ابتدى يفهم او اول ما شاف، ولغايه النهارده اول ما شاف اغنيه ابو يوسف ومتعلق بيها جدا. اول ما شافه، اول بدا يوعى
ان انا بغني في اغنيه هبوس. كان عندك ايه؟ كان عنده حوالي 6 شهور، وبدا يستوعب ان ده اللي في التلفزيون ده هو الراجل اللي قاعد معاه ده اللي هو ابوه. بكلمك صعيدي يا حكيم؟ لا ما بكلمك انجليزي. كلمتين ثلاثه صعيدي. وبيكلمك انجليزي وفرنساوي؟ بيتكلم فرنساوي وبيتكلم انجليزي وبيتكلم اسباني، وفي حوار بينكم يعني؟ لا بس بيتكلم معايا. انت ضايع في الاسباني جدا. انا عارف لاتيني بقى والله. لاتيني يا بلح ولا عينك زيك. لا وبعدين عمر اظن يعني بيحب الغنى. بيحب الغنى بيحب ليلى جدا، وبيحب يا قلبي يا قلبي، وبيحب السلام عليكم وهبوس والليله ليلتك يا معلم. يعني وانتوا قاعدين في البيت كده ممكن تقعدوا تعملوا دويتو مع بعض؟ لا، اللي بعمل الدويتو معاه احمد الكبير. بقعد مع احمد ومع مريم. احمد عنده جيتار الكتريك مع جهاز كده جايبه من امريكا، بيقول له النوت وهو بيلعبها، وبيلعبها صح على الشاشه، يعني النوت باينه على شاشه التلفزيون وهو بيلعبها. والله غاوي يعني. وبنقعد نغني انا وهو ومريم ونعمل دويتو ونعمل فرقه وبتاع ومش عارف ايه. بجد دي من اسعد لحظاتك انك تشوف لما بقعد معاهم والعيال بحس ان احمد عايز يتعلم جيتار. انا كنت معاه امبارح بيقول لي انا عايز نبعته على حميد بقى. عايز نبعته على مين؟ حميد؟ لا ممكن في حميد، وفي ممكن لو الجيتار يبقى عادل صقر. مصطفى قمر وفي عادل صقر. لما مصطفى قمر كنت يعلم بجد. كنتوا جايين في قطر واحد، في بيجو واحد 7 راكب، هو جاي من اسكندريه وانت جاي من مصطفى سابقني بسنه. هو عمل ألبوم قبلك؟ بس احنا بنفس الشركه ونفس المنتج ونفس انا وهو وإيهاب توفيق وحمد الشاعري ومحمد منير، بس الناس دي كانت سابقاني. سبقوني بسنه بسنتين كده. بس انا عايز اقول لك ان حميد يعني ما اعرفش بقى نقدر نقول انتوا عملتوا مع بعض بلاوي. بص حميد ليه فضل على كل الجيل. بس قبلك حلو حكيم، اول مره يعرفك. قبلك حلو يعني قبلك مقابله ابن بلد كده جدا جدا. ما اتضايقتش ما اتنرفزتش ابدا. وبعدين بدانا نتكلم انا وهو، اتكلمنا في المزيكا على طول. انت عندك وريتني مره صور او تسجيل لاول مره انت رحت فيه. بص في صور عندي من يوم ما بدات، واول يوم بدات فيه ان انا اغني في الاستوديو، وشفت بره الاستوديو كنت بغني لهلوبه وجن وعفريت. لما دخلت اول يوم الاستوديو ما عرفتش اغني، لا عارف امسك صوتي ولا عارفين في ايه، والاغاني اتعملت ومش عارف اركب صوتي، وقعدت اعيط. عندي الصور دي، ومتصور فيديو ومتصور فوتوغرافيا، وان انا قاعد ومتضايق، وفايز عزيز اللي هو مدير الانتاج كان متضايق. انت كنت بتأرخ لمرحله يعني كنت عايز تقول ايه وانت بتصور الصور دي وانت قاعد تعيط تقول عشان لا انا كنت بصور. انا ماليش بتحب انا عارف ان انت ما كنتش بتصور، بس بتحب انت التصوير. انت راجل بحب التصوير، راجل مصور محترف. ولو فعلا لو لم اكن مطربا لوددت ان اكون مصورا او مخرج. معلش يا تامر، معلش يا عمرو، معلش احنا بهرب والله. احنا ممكن نستأذن عمرو نغير المره دي الحكايه انا واقف الكاميرات واظبط لك الاضاءات والحركات دي يعني. لا بس انت بتبقى فاهم الحكايه ماشيه ازاي. طبعا. هو لما هم يظبطوا الاضاءه عليك، انا رحت عامل كده في الاول علشان حتى هو بيقول لي اطلع قدام، قلت له عملت ما تقلقش يعني. خدت نوري وخدت نورك، بوديتك نورك وقاعد مظبوط. ايه تاني فاكره من اول مشوار يا حكيم؟ لا لما حميد لا في الصعيد بتقولوا ايه؟ نجنج برضه. هو كلها بالجيمة. بنضحك جه لما بنضحك. قول لي بقى عملت ايه مع حميد؟ بس انت تعبته قوي على فكره. في الاول تعبتهم قوي. حميد لما شاف ان انا مش عارف اغني في الاستوديو، قال لهم غيروا له الهيدفون، شيلوا الهيدفون المود. شيلوا الهيدفون خالص، لان ده واخد على اللايف مش واخد على الموضوع ده. وده فعلا محمد علي بقى جاي من محمد علي بالظبط. فحطوا لي سماعات ورايا، سماعات صغيره،
وحطوا مايك عادي اللي هو ب 15 جنيه، مش مايك استوديو، مايك كده ابيض ب 15 جنيه يمكن ولا ب 20 جنيه ساعتها. يحسوك بالبساطه، التفاصيل الصغيره اللي انت بتحبها انت لغايه النهارده. علشان المايك الكبير هياخد من صوت السماعات. ده حدوته فنيه. انت لغايه دلوقتي عندك طقوس وانت داخل تغني في الاستوديو؟ انا الطقوس بتاعتي في الاستوديو يعني تشرب ميه من اول اليوم، ده حوالي 4 لتر ميه. 4 لتر ميه، وقبل ما ادخل اغني بشرب لي بتاع حوالي 3 4 نسكافيه. هتقولي ليه نسكافيه؟ واكون واكل جبنه رومي. هتقولي ليه جبنه الرومي؟ اي حاجه حادقه، والنسكافيه بيرفع ضغط الدم. الاحبال الصوتيه عايزه الدم، عايزه الدم يوصل لها، فلازم تبقى في حاجه ترفع ضغط الدم. عشان كده زمان كانوا يقول لك لما ياكلوا فسيخ يعرفوا يغنوا، هم مش عارفين ليه. ده كان مين اللي بياكل فسيخ ويطلع يغني؟ ما اعرفش، كان في مقوله كده فسيخ وبصل وبتاع ويطلع يغني. تلاقيك في اول ما لا كنت بشرب ميه ترشي، كنت اشرب ميه ترشي وانا في محمد علي، كنت بشرب ميه ترشي، كان فعلا بتخليني اغني من 8 بالليل ل 8 الصبح. اللي كتير جدا ما يعرفوهوش ان حكيم يصحى الصبح بتاع العصر يعني يفتح على نشرات الاخبار. ده لازم ليك في السياسه. يعني بحب اشوف اللي حواليا ايه. بتفهم في السياسه؟ بتعرف يعني شويه بس مش متوغل فيها، ومش راجل سياسي يعني، بس ابقى عارف دريان باللي حواليا في المجتمع اللي انا عايش فيه. ناس بتتكلم اقدر اتكلم، ابقى عارف ايه اللي حواليا. بتقرا كده؟ ممكن اخش الاقيك قاعد ماسك كتاب. بس مش لا بقرا مش كتب جرايد مجلات بتاع كده. انا ماشي كتب هيبقى صعب علي ان انا اتواصل معاه. يعني عمرك ما قريت كتاب غير الكتاب اللي بتاع الابتدائيه؟ قريت كتاب القراءه. لا القراءه ساعات تلعب في الحديقه. بالظبط. طيب ده خير، ده خير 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 خير. طيب عموما انت عندك طقس جميل جدا لما تتخنق من الحياه تاخد عربيتك وتمشي واتمشى في الشارع في هدوء. ايه بقى بتفضي دماغك من ايه؟ من زحمه الشغل، من قلق الشغل، من اي حاجه مضايقاني دي فعلا. انت عارف دي كويس. وبمشي طبعا بمشي دايما. انا ما بجريش عاده، ما بجريش بالعربيه ابدا. سنه 40 60 بالكتير، وامشي. لا بشغل كاسيت ولا بشغل ولا حكيم ولا اي حاجه. مطفي تليفوناتي وقافل الكاسيت، مريح دماغي وماشي بالليل. انت بتحسسني انك بتنام في العربيه؟ لا مريح دماغي مرحله النوم اللي هو مفسد دماغي من اي حاجه. انا مفيش بقى ايه الضغط اللي ملاكي ده. حكيم بص، على قد ما اعرفك دايما اسال انت مين؟ انا عبد الحكيم عبد الصمد كامل، زوجة الدام، مركز بيان محافظه المنيا. رقم بطاقه شخصيه؟ لا نسيته ده والله، نسيته من زمان، ما اتعاملتش بالبطاقه الشخصيه. ايه الفكره اللي محيراك؟ الفكره اللي محيراني ان انا اقدر مش اجمل الاغنيه الشعبيه، اخلي عرف الاغنيه الشعبيه الموسيقى الحديثه. ده مشروع. ما هو ده لازم يبقى كده، لازم، علشان كل حاجه حوالينا اتطورت، وكل حاجه من وانت وصلت فين في الحلم ده؟ انا وصلت لغايه ان انا اغنيه تيجي الاخيره، واغنيه ما اقدر على بعده. في توزيع جامد. ده توزيع اللي هو احدث مزيكا في العالم في الفتره دي، اللي هي الريجيتون. ده احدث حاجه وصلت لها المزيكا في العالم، اللي هو الريجيتون. قدرت ان انا اطوع المزيكا دي نخدم بيها الاغنيه الشعبيه. ما اقدر على بعده، واغنيه تيجي اللي هي الدويتو بيني وبين دون عمر. انت طولك قد ايه؟ طول بتاعي انا ولا طول النفس ولا؟ لا طولك قد ايه؟ اظن 180. 180. طب وكنت بتلعب سله وانت طولك 180؟ بلعب المفروض 2 متر و3 متر. كنت بلاي ميكر. لا يا راجل. والله لا، دماغ حساس يعني، دماغ سم. لا كنت الكوره تطلع من ايدي لازم متسجله. ده فين بقى؟ انت كنت بتلعب فين؟ بلعب في مغاغه. في مغاغه وفي المنيا وبني سويف. يعني كان ممكن تتحول تبقى لعيب كره سله؟ كنت لعيب كره سله، وكنت بلعب باسكت. وانت بتشوف لما بتيجي عند البيت بتشوف محطه الباسكت على طول شغاله يعني.
يتفرج على الام تي في. لسه هوايه الام تي في، لسه الام تي في هي الهوايه المفضله عندك هي الحقيقه. الام بي يعني دي او دي. حكيم انت هتجرب سينما تاني ولا؟ ان شاء الله شغال على حاجه كده. ما ندمتش؟ ليه؟ ما ندمتش؟ لا، تجربه لذيذه ولازم اخدها، ومش معنى ان انا مثلا حصل اي قلق فيه ان انا اتراجع. ان هو مثلا الفيلم نزل في وقت مش مناسب، نزل في امتحانات الثانويه العامه وامتحانات الجامعات. استعجلت في التجربه دي؟ بالعكس، ده انا اتاخرت. لا، استعجلت فيها في التجربه اللي انت قدمتها؟ لا ما استعجلتش، بس يعني انت راضي عنها؟ والله انا راضي عنها كويسه، لان حاجه عملتها لازم اكون راضي عنها. كل اللي انت بتعمله هقول لك انا، لان انا ما بخل يعني ما فيش اي حد من اللي اشتغلوا في الفيلم ده دخل باي حاجه، لا بمجهود ولا بمال ولا بفكر ولا اي حاجه انت بتعملها راضي عنها، مفيش حاجه عايز تشيلها بالمقص؟ لا خالص. ليه؟ انا بذاكر الموضوع قبل ما بدخل. انا بذاكر الفيلم ده سنتين ثلاثه يا جماعه. شاطر بقى. ما انا مذاكر الفيلم ده بقى لي سنتين ثلاثه قبل ما ادخل. قعدت الفيلم ده قعدت واقعد انا ومحمد النجار وبلال فضل ونقعد ونغير ونشيل ونحط، وانا اقعد على الورق وهو المره على الورق. ايه طيب ربنا يسهل بقى، بنشوف ورق يكون حلو ولا ورق يكون جميل نقدر ان احنا حكيم اسالك سؤال غريب. اتفضل. ممكن مره تصحى الصبح بتاع الساعه 7 بالليل ده تقول انا مش عاجبني تاني؟ لسه ما فكرتش في ده، بس ممكن يحصل. ليه لا؟ انت ده يعني ليه ممكن مطرب فنان ياخد قرار بالاعتزال؟ ممكن يكون مثلا خلاص بقى هو يعني عايز يعيش حياته واحد عادي، مش مشغول، مش مضغوط اصل شغل الفن لانك يجنن لو الواحد مش راكز ممكن يتجنن بجد. ايه بشوف يجنن يحنن لا بجد. لا ممكن تيجي في لحظه فعلا تقول كات انا يا جماعه مش هشتغل. بس ما تجيش دلوقتي. ساعتها فكرت تقدر تشتغل ايه؟ لا اشتغل مخرج. مش لاقول. بجد يا حكيم انا مبسوط قوي. انا فرحان ليه؟ لان يسري فخراني ده عشره وصديق، ويعني انا قاعد معاك قاعده اللي هي بنقعدها العاديه دي العادي بتاعنا، بس اللي هو ما خدتش رايك. انا كنت لسه هاخد رايك في حاجات، بس طبعا ما ينفعش ان انا اقولها دلوقتي بجد. واحنا جايين عشان نتعشى كنت هقول لك انا في موضوع اعمله ولا ما اعمله بجد والله العظيم. انا ببقى لا مش هتقوله لحد، هعرفه واقول لكم. لا مش هتقول لحد، لانك عمرك ما قلت على حاجه انا قلتها لك. دايما الواحد لازم وهو بيشتغل في مهنه الصحافه اكيد بيقابل اصدقاء كتير في حاجات لازم انت بتعرفها وما بتفرخهاش ما بتقولهاش. لا طبيعي دي حاجات لان دايما لازم في خط فاصل في وجهين للعمر. وده بالظبط، وده اللي احنا باقيين عليه كفنانين معاك، باقيين عليه. ليه؟ لانك مش كل حاجه مش زي اي حد بنتكلم معاه اخويا وتبص تلاقي الدنيا كلها عرفت تاني يوم الصبح. فدي اللي مخليانا العشره باقيه والود واصل، وان احنا مع بعضينا وتزاور عائلي وكده. بس السر اللي انت هتقوله لي يعني سرك في ميكروفون. سرك في ميكروفون ما تقلقش. كنت مبسوط قوي انك انت معايا النهارده. حلقه مميزه وجميله وفيها حاجات كتيره لطيفه ومختلفه، ويا رب تكون ضافت لك كمان يا حكيم. ده اكيد هي الكفايه ان احنا مع بعضينا، دي اضافه للواحد يا سير بجد. قبل ما نكمل الاكل في حاجه بسيطه بس اللي هقول لك. ايه؟ حاجه بسيطه خالص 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 خالص. فلوس ولا ايه؟ انت برضه وش ذلك. خلي بالك هقول لك انا انتوا الدعوه اللي انتوا بعتوها لي عشان اجي البرنامج يا جماعه، الدعوه اللي بعتها لي يسري الفخراني علشان اجي اجبرتني ان انا احترم البرنامج ده واحترم القناه دي. ليه؟ لانها دعوه شيك قوي قوي قوي، وما تخليش الواحد يرفض.
انا بصراحه حتى سالتك، قلت لك انتوا عاملين الدعوه دي فين؟ ايه الحركات دي؟ ايه الجديد ده؟ دي الاول مره بقى. ده كتابه الحلقه اللي احنا اتكلمنا فيها النهارده، وفيها شهادات جميله. لا والله. كل ما كتبته عنك، وده فجاه تلاقي بقى الحلقه بتهزر. احنا بنهزر يا استاذ، بتهزر. حطهم لو سمحت. طب والكلام ده طالع دلوقتي ولا ايه؟ طبعا كله تقول الحلقه قبل ما تنزل. يلا بون ابيتي، نكمل اكل. يلا ميرسي.